اسهل وارخص طريقه باش تنقل بها ما بين المدن ديال اسبانيا بلا ما تمشي للمحطه وبلا ما تسنى كيران. اجي نوريك. اول حاجة هذا التطبيق اللي غادي نشاركو معكم، سواء كنتي سائح وكتواجد في اسبانيا بطريقة قانونية او كنتي بلا اوراق، هذا التطبيق صالح لكل شيء. وثاني حاجة هذا التطبيق اللي غادي نوريك غادي خاص تحملو من Play Store او من ال App Store باش هكا تكون حملتي التطبيق الرسمي وتفاديتي اي عملية نصب. التطبيق سميتو BlaBlaCar، وحيت انا déjà عندي غير كتفتحو كيعطيك باش تسجل سواء بفيسبوك سواء بالايميل، وغيعطيك هاد الواجهة فيها البلاصة اللي غتنتقل منها. حنا غنديرو برشلونة، والبلاصه اللي غنمشيو ليها غنديرو مدريد، من بعد غنديرو النهار اللي بغينا نسافرو فيه، ومن بعد غنديرو شحال من بلاصة بغينا، وفي هاد الحالة غنديروها واحد باش نجرب، ومن بعد كنديرو buscar او recherche. وهنا طلعوا لنا الناس اللي غيمشيو في نفس النهار اللي غيمشيو فيه، وهاد الاثمنه اللي عندهم هي اقل اثمنه ممكن تلقاها مقارنة مع المحطات. المهم كتختار اللي بغيتي واللي جاك مناسب مع الساعة اللي بغيتي تمشي فيها، ومن بعد ما كتختار كتخلص عن طريق التطبيق وكتسافر باقل اثمن وانت مرتاح. التطبيق راه كاين في اغلب الدول ديال اوروبا، ايطاليا.